بالنسبة لنا احنا باهيه برشا، surtout قبل الماتش نتاع ال Champions League، باش نمشيو فيها اجواء باهيه، باش نكملوا نخدموا فيها اجواء باهيه بعد العثره اللي صارت الماتش اللي فات. نتصور الحمد لله رجعنا الاجواء خير من الجمعة اللي فاتت، وان شاء الله جاي خير. ما نجموش نقعدوا نلعبوا من اول دقيقة لاخر دقيقة في niveau عالي برشا، باش تزيد des moments faibles، باش تجي عندنا des moments forts. نتصور اليوم des moments forts نتاعنا كانوا اكثر من des moments faibles. moments faibles جاونا فترات في ال première mi-temps وفي اخر deuxième mi-temps، معناها هذوكم les moments faibles نتاعنا، والحمد لله خرجنا منهم من غير ما قبلنا الاهداف. ما كورناش ال match parfait اليوم، هذيك الكورة معناتها، le plus important c'est les 3 points. حتى كان تكور معناتها مش parfaitement تربح les 3 points. ان شاء الله معناتها كل ماتشات نكوروش parfaitement وناخذ les 3 points معناتها. الحمد لله، الحمد لله رجعت نحس روحي، حتى اليوم حسيت روحي بالقدا، حتى كان معناتها وخرنا في deuxième mi-temps ما حسيت روحي بالقدا. ان شاء الله معناتها خير الماتش الجاي ان شاء الله. انت كي ربحت بطوله العام اللي فات وتو في ال position هذيك صعب، c'est normal معناتها اي واحد ما ديما معناتها وقفوا معنا. حتى كان نشوف les banderoles معناتها اليوم، اللي ال banderoles حتى يحكيو بالطليان معناتها وقفوا معنا، وهذيك الكورة.